azul flawen وغالا غادي في كل سنات وكن وندمسلايا غا في حياة فيكتيم دون ايغور ميديكال يخدم سبيطار الجوهر تيزي وزو حياة 24 سنة سوفري دي السبيطار 3 يوم ثارضت دوغالا ردونيث ثارضت تطفي الليس ثارضت تسطوض مي le 12 décembre 2019 حياة بضلع في ربي أرجازيس يزيد يبغى نخدم من دوزيام فيديو هكاكي باش كونويا إك بارتاجين لا بروميير يدي جان دي كومونتير يدي يوران دي ميساج بريفي يدي ديبلاسي نار السبيطار يدي يوسا نار سخام يحضرني الجنازة أما ذ لا فامي أما ذ لي زامي أما ذ مدن كان كاع في ربي يبغى غتزرم ليفولوسيون لافير عند الحق ساكي خاطر ساكي اثنين اون جوستيس لا جينيكولوج طمطوثيس ثناياس نكيني مي تصب نار غورنا لا دي اس بي اتخدم من لونكيت ني غاسن لا فيريتي اثنولو تكون ويا وند نحكو باش لا فيريتي ياكي اذا غدنا مي دوسات مطوثي كترفو غار غورنا ايفيدامون toutes les paramètres لان نورمال ولا شوتيون سوليرت ذا ساونا السيرفيس عندها ثرفو الذي ثلاثة يذنا نكيني لا ساج فام لو ميدسان انستيزيست يخدم ماس لا بيريدورال يفغ سي خامثني زمير غير كيني يفغاك يفران تسبيطار نا يقيم داخل انشتاقي وزري غارة ثمطوثيك تبدا غتشتكي ثناش وتحسا غير يماني وبيان في الشلاغ بغي غاد تصاغ اش كاني يوغن لا جي كونستاتي بلي يا كالك شوز دو انورمال ني غاسي لا ساج فام غلاندينا سي ولاز دي لو ميدسان ريانيماتور ثمطوثاكي شويه كان نكيني صوب داك السير باش تكمل لي كونسلطاسيون ينو باش كنا داكيني على ساج فاماكي الا ترانسمي شو سنير الا بري لي بلانت طمطوثي اون سيريو وزري غارة نكيني من مي يزري غلا فيغ مشي تكمل مي يتساولن بانيكين ساولني دناني دار واحد تن لا باسيونتني سافا با ولي غد وفيغ تسامطوثيش ولا شارغورس اوكا ميدسان ريانيماتور وفيغ تيتورال بلو تاميداديف مقل غال النيس وفيغ تتداين روحت وليت ذا ساون يقيم كانوا شبحانني لا جي كونستاتي ان arrêt cardiaque respiratoire. En même temps, j'ai compris que les femmes aussi sur la ردوني وسعيا aucun espoir. ني غاس نوسي إلا دي اس بي باللي سبيطار من الجوهر ويسعيا ان سكوب. لو سكوب يجي شطحني تلفزيون ثم شطو تحت وغوري توالين أول لا طونسيون أكد الأكسجين مي فات الحاجه صافا با دوك موضين تصوني دونك ثمطوثيش وزرانا لا من الميك حبس وليس خطر سبيطار ويسعى يارا ان سكوب مي الا لو ميدسان انستيزيست يخدم من لا بيريدورال والسين غارة جامي والارث خاطر كيني جي لابيتود دو ترافايي افيك docteur Intel ou les chiffres يفار en congé. D'ailleurs ثمطوثيش ماكني ثقل ذي الحالة ياكي ساول الناس يكشمد إذن نتاغي ستنيان الكواغض إذن نتاغي دان يذس السبيطار محمد نادير نتيزي وزو ميكس تقسى غني لانستيزيست ني يزيد
إناياس نكيني لي غون كونجي ساولني يد كشماغد اون urgence pour Allard وفيغ تمطوثيك سي ترو تار اما انا جيتو يسيي كاميم نكيني دير يدس ارتيزي وزود الصح مي تبوين المحمد ندير مي ذاياكيني زريغ وزريغ راين نظني نكيني ساولني يد باش كني اثنعيونه هاتينا يثمثلنا ندث الحق لافيغ بوغ لانستون وانا يهدرن الصح اكيد وانا يهدرن الكذب ونزريرا ادي سبقنا ربي الحق ان شاء الله لا جوستيس ادوغال احايت اكيد يليس ويسينا لا يماس لا بروميير فوا يتسعى الكونتاكت يدس ما كنتو غال ذا كادافر ما كنو التنفيسارة ما كنتو غال تصمات يماس نحيات يدار غال يزري السقمطي سنين الجنازة وتزميرارة ميم با تبد ميس دنا نتموت ذي السبيطار اشو سنتنا ثنايا زريغ اسمي تدف كان تزيزاوت عقلا يلي وتيديرارا يلي وتغل ثارا ولا ذي شتيضني تسليث ورا ذي نترسي سكو سعدني دا تسليث سي سون بروميي بيبي يزيدو يروح على غون جوستيس يدسن يوكنا زد فكني دايما يسعى حمد الله ميفغا الحق ديفان لو كان يزدنا ناس مزوارو والله غالب نغلط ولا نيجليجي غلطناكم الدن ليغور ايت هومان ميا فايغا راكا سكو سميتي تسرسن ديت سبيطار ودستقسانا راه فلاس جامي روحن جامي خسرون ان دوميا غاد روحنا نسقسن فلاس مكي ديا جامي